أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. صدق الله العظيم. इन्ना रब्बी लसमीउद दुआ। हमज़े को नहीं पढ़ा, किस तरह पढ़ा? इन्ना रब्बी लसमीउद दुआ। किस तरह पढ़ेंगे? इन्ना रब्बी लसमीउद दुआ। हमज़े को जाहिर करना खूब।